حسين يا حسين حسين يا حسين رقية رقية يا رقية يا رقية رقية يا رقية يا رقية رقية يا رقية يا رقية يا عم لا تمشي لا تسمع الناس من قد ونين يتلفت الراس يتلفت الراس يتلفت الراس يا عم لا تبكي لا تسمع الناس من قد ونين تقام يتلفت الراس يا عم لا تبكي لا يسمعونك يا عم يم الراي يم المحاجي رادت صبر الروح هاي البواجي يم المحاجي يا عم يم الراي يم المحاجي البواجي البواجي ورادت صبر الروح هاي البواجي عم عم قطعة ومن اذن القوم حلم التراجي رقية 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 مثل الورد لو طاح يم رغبة الفاس يا عم ابوي حسين واسمي رقية شوف شو تقول لعمتها يا عم ابوي حسين واسمي رقية وكل الهضة من الصاح هاي السبيبي كل الهضة من الصاح هاي السبيبي طفلانة والويلات كلهن علي طفلة ويتيمة وقوم ما عدهم احساس رقية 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 يقولون عادة الطفل لما يشوف أبوه يشكيله ايش صار بيه شنو اللي صار يقول مولاة الرقية أول ما شافت سيد الشهداء طلعت متونها بلسانها ها بلسانها بابا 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 من الذي أيتمني على صغر سلي أبا بابا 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 من الذي قطع الرأس القطيع من الذي خذب الشيب الخبيب بابا خلانا بيا جر التراتو جر اذن وياه
حتى ما خلونا نودعك ودعناك من على النقبولة تسلبينا النار خادم النار النار من لاحة عبينا تسلبينا والله حيرة والله حيرة والله حيرة والله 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 حيرة والله حيرة ذلت كانت أميرة ماك وعد صحاه يا عم سيد صحاه يا عم يا عمة السادة الأسيرة يا ناس علوية ويد دور دخيل بتحام الدخيل الدور دخيل غيرة وعطشانات هاي زينب وين على المشت من غير توديع ومشت زينب بلا يا قمر بن هاشم شلون عاشت الله يدري اللي كافلها قمر بن هاشم صار ياهو كان يحجب زينب اللي كان يسقيها قمر بن هاشم هسه ياهو اللي يسقيها والمن تقول عطشانة هاي زينب ولا جمات ولا جمات يا قاعد طفل جلوحة فلج لوعة ولج مات وجرح يدي على اخواني ولج مات اسمعها بقلبك هاي صحت على الخيل ما بسج ولج مات صحت على الخيل على الخيل ما بسج ولج مات يا خيل حسين